المواطنين. كلكم شاهدتم على شاشات التلفزيون في 28 في هذا الشهر ارتكبت حكومة الفاشية التركية بطيرانها الحربي مجزرة في صريب بمقاطعة فولات، حيث راح ضحيتها 12 شهيد و18 جريح في سوق شعبي. أيضا ارتكب الفاشية التركية بطيرانها المسيرة مجزرة في قرية أم مرحل في حرمل في زرقان مقاطعة الحسكة، راح ضحيتها 3 من عائلة واحدة ومن بينهم طفل وثمانية جرحى. أيضا ارتكب مجزرة في 29 شهر في كوباني، راح ضحيتها 2 من عائلة واحدة الأب والأم. وارتكب مجزرة في عين عيسى، ويرتكب المجازر بشكل مستمر في مناطق الإدارة الذاتية ومستمرة بذلك. أيضا يرتكب المجازر بحق المدنيين الذين يذهبون من أجل حماية منشآتهم في سد التشرين. يوميا يستهدف المدنيين العزل الذين يريدون حماية طاقاتهم، الطاقة الكهربائية ومعهم وخدماتهم. الفاشية التركية لا يفرق بين الجيش والمدنيين، بل يستهدف كل من يعيش في مناطق الإدارة الذاتية ويستهدف إرادتنا ومشروعنا. لذلك نحن باسمكم جميعا ننادي المنظمات الدولية والإنسانية والحقوقية بأن تلعب حيال هذه الجرائم التي يرتكبها الفاشية التركية، وأن صمتهم يؤدي إلى تمرد الحكومة الفاشية التركية. سوريا التي انتقلت من مرحلة إلى مرحلة، وكل الوفود التي تنتقل إلى سوريا من أجل الحوارات ومن أجل وصول حل الأزمة السورية، بينما الحكومة التركية طيرانها وقصفها ومرتزقتها يرتكبون المجازر بحق الأبناء الإدارة الذاتية. الإدارة الذاتية هي جزء من سوريا، ولن تحل أزمة السورية إلا بخروج الفاشية التركية من هذه المناطق.